السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي من داخل مصر ومن خارج مصر، بحبكم كتير كتير. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شوفوا الخير الكتير ده وشوفوا البركة دي من حاجات احنا بنرميها، ويلا ونسمي مع بعض كده ونشوف هو ايه. وهو ده المكون اللي احنا بنرميه ولازم نستفيد بيه. طبعا مش لازم نسيب اي حاجة كده الا لازم نستفيد بيها. احنا طبعا في فصل الشتاء والبرتقان والسفن دي بيبقى عندنا كتير وبنرمي القشور دي. طب تعالي بقى نعمل منها معجون سحري. معجون سحري لكل الدهون الموجودة عندك في المطبخ. هقول لك بقى تكلسات حنفيات، بوتاجاز حروقة على البوتاجاز، ألمونيا عندك مزرقة عندك، مثلا هقول ايه يعني إيه على الاشانه طرطشه زيت دهون ده. فانا كان عندي القشور وكنت محتفظه ببعض قشور الليمون اللي احنا بنبقى نعصرها، والليمون اللي بيبقى استطرى وما بلاش ترميه، احتفظي بيه في الفريزر. وشوفي بقى الوصفه الجميله دي زي ما احنا بنقول كده، اوعي ترمي اي حاجه، لازم تكتنزي، لازم تعملي اللي هيفيدك بدل ما تروحي تشتري الشيء بالغلا. لا، احنا هنعمل احنا مسحوق سحر بتاع ده، معجون سحري لإذابة الدهون والصدأ والتقلصات وحاجات كتيرة كتيرة. احنا هنحط القشور دي سوا تقطعيها سوا تسيبها سليمة اللي يريحك، وهتحط عليها مية تغطي القشور دي بالمية. انا كنت بشاور لكم وبقول لكم ان احنا هنغطيها بالمية، وبعد من كده هنرفعها على البوتاجاز ونغطيها ونسيبها بقى. المية دي ليه انا مكتره شويه ميه؟ ليه؟ علشان انا هستفيد بالميه دي، وهنقول مع بعض الافاده من الميه والافاده من القشور اللي انتوا شايفينها دي، ونصلي على الحبيب كده ونشوف مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ايوه. وسبناها لغايه ما اتهرت، عشان لما تيجي تضربها في الخلاط، شايفه وانا ماسكاها كده بتتفعص القشريه، يعني بتتفعص في ايدي او طرت او اتهرت، علشان نقدر ان احنا نعصرها في الخلاط. هناخدها بقى ونضربها في الخلاط. بس انا دلوقتي باخد الميه وبصفي الميه علشان لو حطيتها في بخاخ ما تسدش البخاخ. لو حطيناها بقى واحتفظنا بيها، وهنقول فوائد الميه دي عديده جدا جدا. عندك بقى لما تكوني بتنضفي فراخ او بتنقعي فراخ، طبعا كنا بنعصر الليمون، لا انت هتاخدي الميه دي وهتحطها عليها، هتمنع اي ريحه زفاره نهائي. تاني هام برضك هتاخديها وتعبيها في رشاش عندك، وبعد ما تروقي شقتك كده ادي رشه كده بريحه الليمون، هتبقى زي معطر او معقم كده للبيت، للرخامة، لأي حاجة انت عاوزة تغسليها وعاوزة تنهي على أي ريحة فيها. يبقى بالمية اللي احنا استخلصناها من المعجون اللي احنا هنعمله، لأن المية دي كنا حاطينها ومزودينها فوق القشور علشان نستفيد بيها، وهو دي الاستفادة. وبقولك حط اللايك لو كنت وصلت لكده، بالله عليكم شجعوني شجعوني، لأن أنا فاتحة القناة مصدر رزق لبيتي ولعيالي، وما بلاقيش مشاهدة، بزعل كتير كتير. وانا بعمل لكم والله وصفات انها تفيدكم، وقبل ما بطلع لكم بيها بكون انا عاملاها ومجرباها، وان شاء الله جربهم ومش هتندموا. عندك ما معجون سحري هايل هايل لكل الدهون. مع بعض واحدة واحدة اهوت. هنبدأ بقى نضرب بعد ما صفينا المية اللي كان بيغلي بيها وخدناها وعبناها في ازازة وعبناها في بخاخ، هنبدأ بقى ان احنا نصفي المعجون ده علشان يبقى كده املس وكويس ان انت تاخدي منه يعني. تمام. انا كده خدت الكميه اللي انا باخدها ديت. يا حلاوه على فايدتها بقى. عارفين التشققات اللي في الكعب؟ ابدأي بقى وادهيني كل يوم، ادهيني من المعجون اللي انا خدته في العبوه الصغيره دي، جميل جدا للتشققات الكعب وبينعم الكعب. هنيجي بقى بيكربونات الصوديوم وناخد معلقه كبيره. انا طبعا انا محكومه بالكميه اللي قدامي، انت لو كمية كبيرة حطي معلقتين من كل مكون، ملح ليمون وبيكربونات الصوديوم. يعني انت لو حطيتي من ملح الليمون معلقتين ومن بيكربونات الصوديوم معلقتين، ده هيعزز القوة بتاعت المعجون السحري ده. لكن انا بصة للكمية اللي قدامي، حطيت معلقة ومعلقة وفي نفس الوقت على قد الحاجة اللي هي عندي. هنيجي بقى ونشوف كده بتاع نص كوباية خل، وهنضيفها كمان شايفين الفوران ده؟ طبعا نتيجة البيكربونات الصوديوم وملح الليمون مع الأحماض اللي موجودة طبعا، اللي موجودة في قشر السفندي وقشر البرتقان وقشر الليمون. وطبعا كان في ليمون صحيح كتير، كان يعني بدأ يضرب في التلاجة، فأنا بدل ما ارميه أنا هستهلكه. هتيجي بقى أي بتاع
مواعين غسيل المواعين بيبقى فيه بريل، في عندك مثلا من البقال اشتري كيس اللي هو العادي، مش مشكلة، بس انا كان متوفر عندي البريل، فقلت اخد كوباية كبيرة واضيفها للمعجون السحري ده. اي بقى مسحوق ما جاء المسحوق، اي صابون سايل بتاع مواعين ضيفيه. تمام. وبنبدأ بقى وناخد المعجون ده ونعبيه في براطيم، برطمان معلش والله العظيم، يعني بصوا، بحاول ان انا اتكلم باللغة العربية الفصحى علشان كل حبايبي يفهموني، بس معلش اعذروني ان كنت بتلجلج في الكلام، انتوا عارفين ان الكاميرا بتبقى صعبة جدا جدا، وانا عاوزاكم انتوا تشجعوني وتحفزوني كده ان انا اقدم لكم فيديوهات. شايفين الصينيه كان فيها صدى، وبجد بجد جميل جدا جدا للصدى، وبدون مجهود. عندك بقى على السيراميك صدى مكان حاجه انت سنداها، ابدأي حطي المعجون ده. طبعا كان متبقي شويه في الطبق زي ما احنا شايفين، وحطيتهم كده على الحته اللي هي فيها الصدى. وبقول لكم ان هي يعني البتاع اللي في ايدي ما فيش فيها اي حاجه الا الميه، هي مكان الميه. وبدات ادعك كده على بسيط، يعني مش الدعك الواو القوي قوي قوي. تخيلي بقى لو الواحد بقى بسلكه، لكن دي اللي هي بتاعه المواعين العاديه، هتخليها فل. انا متعمده ان انا اعمل النص واسيب النص عشان تشوفوا عمل ايه في الصدى اللي كان في الصينيه. والحمد لله ان انتوا معايا. وجبت حته كده، لو رحت بقى تحت حنفيه ولا حاجه انتوا معايا اهوت، ما فصلتش، ويا دوبك مسحه بسيطه كده بحته على الرخامه. شايفين اللمعان؟ شايفين فين الصدى اللي كان موجود؟ طبعا دي برضك مركونه كده، ففي ظهرها بعد دهون وبعد حاجات بتطرطش لانها محطوطه جنب البوتاجاز. فبدات برضك اعمل النص كده وهسيب النص عشان تشوفوا قوه اللمعان وقوه الحلاوه بتاعه المعجون السحري. لا لهلوبه ولا كان ولا ماني وانت عندك القشور وبترميها في الزباله، لا، ده انت من بعد كده حطها في التلاجة في كيس واحفظيها، وقومي لما يخلص من عندك المعجون اعملي بداله تاني. يعني استخلصت عندك ازازة مية ليمون. شايفين اللمعة؟ شوفوا بوريكم ان الحتة دي، شوفوا كان شكلها ايه ودي شكلها ايه. فطبعا برضك في طرطشة كده دهون بتبقى على السيراميك، طبعا بيبقى ورا البوتاجاز وده عندك بقى المعجون ده. بصي هيخلي البلاطة بتلمع بجد، حرفيا هيخليها بتلمع. عندك بقى تكلسات الحنفيات، اي حاجة فيها صدأ فيها تكلسات فيها دهون، ابدأي بالمعجون ده، حطيه بقى واحفظيه عندك في التلاجة وابدأي استعمليه وقت ما تحتاجيه. تمام. عندك المية هتستفيدي بيها في نقع الفراخ، اي حاجة فيها زفرة. وعندك المعجون، شوف طلع لي بخاخ وطلع لي براطيم وطلع لي للكعوب وطلع لي مية ان انا استفيد بيها لغسيل الفراخ. يعني خير كتير اهوت، وبحاجة بنرميها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واستنوني في الفيديو القادم.